المتتبعات أعزائي المتتبعين، كما وعدناكم في الحلقة السابقة، معايا اليوم الضيفة مدام لطيفة الشريف اللي غنية عن التعريف، وهي رئيسة جمعية اللي هي لي زامي دو روبون روز، واللي عاشت تجربة سرطان الثدي اللي كان التشخيص ديالو في سنة 2013، وحنا اليوم في 2021 وتبارك الله كيفاش عايشت هذا المرض. غادي نترككم معها وهي اللي غادي تشرح لكم. شكرا دكتور، شكرا على الاستضافه اولا مرحبا وكرم الضيافه. وفعلا كيف قلتي انا اكتشفت سرطان الثدي في اخر 2013. مشيت ندير ان ديبيستاج عادي، ديبيستاج دو روتين، لانه بديت لو ديبيستاج ديالي كانت عندي 45 سنه، وكنت كنتنبه دائما للصحه ديالي وكنعطيها اهميه. دونك اكتشفنا سرطان الثدي في اخر 2013. مشيت ندير اون ماموغرافي، لقينا اون ليزيون، بعد مشينا درنا اون بيوبسي كي كونفيرمي السرطان ديالي. هو سرطان كيجي في ما كتعرضش عليه. السرطان كيدفع الباب وكتدخل انت لدارك كتلقاه جالس في الصالون. دونك ما كيجي بحال واحد التسونامي، غير الواحد خصو تكون عنده هذاك الذكاء وهذيك القوه باش يستقبل، لانه خصك تقبل المرض باش يمكن لك وتجمع الاسلحه، جميع الاسلحه باش سي كوم اون باتاي. غادي تطلع لواحد لو رينغ، دونك خصك دير لي غون دو بوكس ديالك باش تطلع سور لو رينغ، وان شاء الله تربح الماتش ديالك. دونك تقت اولا في الله، لانه الايمان مهم جدا، وتقت في القوه ديالي، لانه كاع الناس عندهم واحد القوه، يسوفي دافوار هذيك لانتيليجونس، هذاك الذكاء باش نمشيو نجيبوا هذيك القوه. وتقت بيان سور في الطاقم الطبي اللي كنت معاه، لانه عندنا اطباء كبار الحمد لله في المغرب. الطب تطور جدا، دونك غلط الواحد اللي كيقول لك غنمشي لفرنسا او نمشي للميريكان، لانه كلهم قراو نفس الطب وكلهم عندهم لي ميم ديبلوم. دونك الواحد خصو يثيق في الاطباء ديال المغرب. وفاش كملت لي تريتمون ديالي، دونك بيان سور درت الجراحه، من بعد لا شيميوثيرابي، لا راديوثيرابي، دخلت في لا ريميسيون. فاش دخلت في لا ريميسيون بقيت كنفكر، لانه الطبيب ديالي لونكولوج ميديكال اللي كنت عنده كان ساعه كيعيط لي كيقول لي لطيفه الله يخليك بغيتك تلاقي مع واحد المراه يلاه اكتشفت المرض ديالها وبغيتك تعديها بديك القوه ديالك. دونك كنمشي ندير معاه لا كونسلطاسيون دانوس. ومن بعد بقينا كنفكروا انا والطبيب ديالي، وقلت له خصني شي نهار ندير الجمعيه ديالي، وقال لي مرحبا وانا نعاونك فيها ونجيب لك الناس. وهذه رانا واحد النهار كان الغران ماراثون ديال الدار البيضاء في اكتوبر، واكتوبر كيف كتعرفوا هو لو موا مونديال دو ديبيستاج دو كانسير دو سان. دونك كانت في اكتوبر، قلت انا غادي نمشي في هذا لو ماراثون وغادي غير نتمشى، لانه ديك الساعات كنت مازال عيانه، ما كانش يمكن لي نجري. قلت غادي نمشي نتمشى. دونك كتبت للناس اللي كينظموا لو ماراثون، قلت لهم بغيت نجي غير باش ننصح العيالات اللي غادي يكونوا في داك الماراثون او الناس اللي كيتفرجوا، ونقول لهم عباد الله سيروا ديروا، راه كاينه واحد الحاجه اللي سميتها لو ديبيستاج دو كانسير دو سان، لانه il sauve دي في. دونك الفكره مشات من هنا. فينالمون صدقنا 180 واحد كنتمشاو في هذاك الماراثون، كانوا معنا مغنيين، ممثلات، بنات لاله منانا مثلا، اطباء، دي مالاد. دونك من تما مشات انطلقت الفكره ديال ناسس الجمعيه ديالي. وفعلا بعد اسسنا الجمعيه مع بعض المحاربات وبعض الاطباء. والجمعيه شنو كدير؟ الوغ كنديروا بزاف ديال لي زاتولي او بروفي دي مالاد، ما بينهم الرياضه، لانه كيف كتعرفوا دكتور لاكتيفيتي فيزيك اي امبورطونت. الا ما عطيتينيش 30 دقيقه في النهار ديال الرياضه، راه الطريق ما تكونش سهله. لو كومبا سورا بلو ديفيسيل. اما الا عطيتيني شويه ديال لاكتيفيتي ايتترا كيكون سهل، وكيكون حيت لو كور الي كابريسيو il aime qu'on s'occupe de lui. دونك الا ما ديتيهاش في الجسم ديال الانسان، الجسم ديالك راه حتى هو غادي يلاشيك واحد النهار، غادي يطلقك، غادي يقول لك بلاتي راه انا اللي كنحكم ماشي انت.
دونك فوالا مشات الفكره من هنا. الوغ شنو كنديروا في الجمعيه؟ كنديروا دو لاغ ثيرابي، كنديروا دو لا ميديتاسيون، دو يوغا، تو سكي ثيرابي كونتيك، كنديروا الرياضه، كنديروا الرسم، دو لا بانتور، كنديروا الغناء، كنجيب واحد الاستاذ ديال الاله كنغنيو المهم كنبغي نبسط لهم هذيك المرحله، كنبغي نسهلها باش يدوزوا هذاك لي بيريود دو تريتمون يدوزوها مزيانه ويكون المورال مزيان، لانه الا ما كانش داك الدعم النفسي راه ما كاين والو. لاله لطيفه تكلمتي على لا ميوزيكوثيرابي ولا لاغوثيرابي او هادشي كيدير في المدن الكبرى. السيدات اللي عايشين في القرى شنو ننصحوهم؟ على الاقل يديروا الرياضه. بالعكس هما القرى عندهم اتساع اكثر منا، ما غاديش وعندهم الجو احسن منا. دونك بالعكس ينوضوا في الصباح يديروا هذيك نص ساعه او ساعه ديال المكانه ويديروا الرياضه ديالهم، يقدروا يديروا لا ميديتاسيون بوحدهم في الدار، يقدروا كل سورتو يديروا الحاجه اللي كتعجبهم، ما يبقاوش يضحيو ولدي كلا، بنتي ما كلاتش، ولدي تعطل، يديوهم شويه في راسهم. هذا السرطان سي ان ميساج، سي ان ميساج باش المراه ا مومون دوني في حياتها خصها تبدا تفكر في راسها. لي زونفون اون بوزون دون مامون اون بون سونتي، دونك خصها ولا بد دير المجهودات، لانه سي با فاسيل باش المراه تبدل، سورتو الام راه عندها كتضحي بزاف وهذه، مي ا مومون دوني في حياتها خصها تديها في راسها ودير شويه د الرياضه وتا هي تديها في راسها وتكون جميله وتسافر شويه وتغني وتشطح الا بغات تشطح. المهم يفو كال سو فاس بليزير، سي ان ميساج. شكرا بزاف. نتمنى انه السيدات المتتبعات يكونوا استفدوا من هذه الاراء وهذه النصائح والقصص اللي عطاتكم الاستاذه لطيفه الشريف، اللي حتى حنا كاطباء يعني كنفرحوا من نشوفوا شي مريضه تبعت معنا والله، ومن بعد كتبها يعني خدات الحياه القطار ديالها اللي قلت لكم في واحد الحلقه غادي نسافروا مجموعين، السفر كونتيني كيزيد زايد في الطريق. دونك شكرا جزيلا لاله لطيفه، مرحبا، ونتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذه النصائح وحلت لي الباب باش ندوز لوسائل الوقايه. بعد النصائح ديال الوقايه بالسرطان الثدي اللي هي غنختموا بها هذه السلسله اللي درناها ديال على سرطان الثدي، ومنها اول حاجه كيف قالت لطيفه الرياضه. حنا كنصحوا على الاقل 5 ايام في الاسبوع دير في كل نهار دير نص ساعه المشيه، او اللي يقدر يدير ساعه مهمه مزيان، واللي يقدر كل نهار مزيان، على الاقل بعدها 5 الايام في السيمانه. والنصيحه عاوتاني الماكولات الماكله خص ننصحوا دائما الخضار، السمك، الفواكه، ونقصوا شويه من اللحومات. حنا المغاربه شويه كنبغيو ناكلوا اللحم، خص نقصوا منه باسكو راه كيكون وسيله لامراض اخرى اللي غادي نوصلوها في المرحله اخرى في اجزاء اخرى على سرطان القولون، وغتسمعوا مزيان على داك الشيء. الرياضه كما قلنا، دونك الماموغراف، والواحد يفوج على راسو، واللي تصابت وتقاست بالسرطان ما خصهاش تقول هذه النهايه او شي حاجه، راه مرض بحال الامراض الاخرى، وكما راه عاودتها حتى هي قالت لكم الديبيستاج والتشخيص المبكر هذا مهم، راه هضرنا فيه في حلقات اخرى اللي اكدنا فيها، هضرت الطبيبات وهضرت انا، لهذا ما عمرو غنقدروا نقولوا الكفايه على هذه النصيحه، لانه الفحص المبكر او التشخيص المبكر بالاحرى او لو ديبيستاج اوسي راه خصهم يداروا. راه شحال ما اكتشفنا هذا المرض مبكر، شحال ما الدواء يسهل، وشحال ما المريضه تعيش عاديه نورمال. واللي تقدر دير لا ناتاسيون مهمه بزاف حتى هي، حيت المريضه ملي كتفتحوا داك الشيء شويه اللي تقدر تزير ليها، دونك بلا ناتاسيون تولي عاديه. وشكرا لكم، ونتمنى اننا نكونوا عند حسن الظن ديالكم.